اللهم اجعلنا من التوابين. اللهم اجعلنا من المتطهرين. اللهم اجعلنا من المستغفرين. اللهم اجعلنا من الشاكرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الساجدين. اللهم اجعلنا من الذاكرين. اللهم اجعلنا من الصادقين. اللهم اجعلنا من القانتين. اللهم اجعلنا من الخاشعين. اللهم اجعلنا من المتصدقين. اللهم اجعلنا من الصالحين. فاغفر لنا وأنت خير الغافرين.